ان شاء الله مرحبا بالوالي تاعنا جديد في ولاية البليده. سكان البليده كامل راهم يرحبوا به، وش نطلبوا منه ان شاء الله كما نقولوا احنا الاغلبية، الشعب الجزائري الحاجة اللي يعاني منها في ولاية البليده هو السكن. قد ما كما نقولوا قد ما بدو سكنه في ولاية البليده ما تكفيش. انا وحده دايرة dossier من 2010، لحد الان مازال ما ديت سكنه. ان شاء الله يزيد يوفر لنا النقل، parce que النقل ناقص في ولاية البليده، خاصة من جهة كما نقولوا البليده المجاورة، كما نقولوا الاربعاء، العفرون، هذو بلايص ناقصه فيهم les bus. كما نقولوا كما تكونش عندك طوموبيل ولا Grandista تكريه باش تروحي تقضي ديك الصالحة تاعك وتعاودي تولي، تقعدي واحد 3 سوايع 4 سوايع باش تقضي الصالحة تاعك هنا في بليده، ناقصه بزاف. الوالي هذا مرحبا به، جا جديد هنا ولاية البليده هنايا. ان شاء الله يشوف لينا الوضعية السكن في الدويرات هش ما كالدنيا، البنايات قديمه، وان شاء الله يا ربي يشوف لنا الوضعية تاعنا. انا مواطنه من ولاية البليده، نرحب بالوالي الجديد اللي جا لولاية البليده. ماذا بيا يفتح تحقيق في قضية سكنات ال FN الكل من بني مراد، بوقاره والعفر.